السلام عليكم. اول وصفه ليا نقدم لكم نفسي، انا حورية cuisine. الوصفة تاع اليوم اللي هي نقولوا عليها البركوكس، يعني التقليدي الجزائري اللي معروفين كامل به. اليوم نقدم لكم الوصفة بالتفصيل، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تنال اعجابكم. البصل كل واحد كيفاش يسميه، مقصوص ولا مرحي ولا مدشش. هنا عندكم كانيت طوماطيش حب، عندنا طوماطيش conserve، عندنا فلفل عكري، عندنا البطاطا مقطعه des cubes، عندنا زروديه. هذا اختياري، يعني كاين الناس اللي ما تحبش ال goût تاع شحم، شوية شحمه تاع جديدة تاع الغنمي، كمون، فلفل عكري، فلفل الكحل، الملح، راس الحانوت وحشيش. وهنا bien sûr تاني اختياري، كاين الناس تحب دير بالدجاج، كاين تحب دير باللحم، كاين اللي تحب دير الدجاج واللحم en même temps. اليوم حنا خيرنا نديرو غير بالدجاج، غير ب les cuisses. نقولوا بسم الله على بركة الله. عندنا زوج مغارف زيت، نحطوا البصل يتقلى والثوم. استغفر الله يا ربي، انا كوبيو هنايا. نحط bon، نحطوا الزيت تاعنا، نحط ما نديروهش كامل. كي يتقلى، انا نوريكم juste الوصفة. كي يتقلى مليح الدجاج تاعكم تزيدوا الثوم، تزيدوا البصل، تقدروا même ديروا كلش بارد في بارد. نزيدوا هنا نحطوا les épices تاعنا ونحطوا الشحم ديالنا والحشيش تاعنا والملح تاعنا كامل. وهنا les légumes تاعنا والخضره كامل اللي درناها. هنا الطماطم، كاين اللي ما يحبش يدير فلفل عكري، هنا الطماطم conserve. راني نقلي، تقدروا ديروا كلش بارد في بارد، يعني كاين اللي يحب يقلي الدجاج، بصح تقدري ديري بارد في بارد، يعني نفس النتيجة، يجيك نفس البنه ما شاء الله. هنا رانا دايرين الملح والزيت في الماء يتغلاو، ونفرغوا البركوكس تاعنا باش ما يجيناش عاصي، ما يجيناش يابس. نفرغوه كامل ونخلوه كيما نقولوا يشرب الماء ديالو بالعقل. وهنا نوريكم القوام تاع البركوكس تاعنا كيفاش جا ما شاء الله، جا ما شاء الله. شوفوا هاي لك ب la sauce، جا ما شاء الله. لحقنا نهاية المطاف، يعني كانت حاجة simple. اليوم قدمنا وصفه عادية جزائرية اللي كاع الجزائريين يقدروا يطيبوها، البركوكس. هاي لك النتيجة النهائية، بصحتكم، شهية طيبة. مازال ان شاء الله نزيدو نتلاقاو الملتقى القادم ان شاء الله في وصفه جديدة باذن الله، بالصحة والهنا.